السلام عليكم محبين الزراعة. طبعا ضروري غسل النباتات، ضروري غسل النباتات، بس شوكت؟ مو اول مو يوم تراب، ثاني يوم تراب، يعني خليه يومين. انا ذاكر المقطع سابقا ضروري غسل النباتات، لانه هو تقريبا مفيد مضر، مفيد شنو مضر شنو. طبعا المفيد انه هو هذا التراب اليوم من امس واليوم تراب مفيد، يقتل الحشرات، بعض الحشرات مو كلها، بعض الحشرات يقتلها. المضر شنو؟ المضر على النبتة، لان هم ما راح يخليها تمتص الغذاء من الشمس وهواي امور بعد. مو انا مهندس مال زراعة حتى اشرح لكم شلون، بس اني انا الطريقة اللي مجربها وناجحة وياي والحمد لله، انه دائما انا النباتات اغسلها. طبعا نتركها قلنا لكم اليوم خليه بالتراب ماله، وباكر ام عقبه على فرغتكم، بس ضروري غسله، ضروري غسل النباتات، يعني ضروري تريد تحافظ على لمعان الاوراق والنباتات بصورة عامة، ضروري غسل النباتات. والنهاية السلام.